السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعي قناة الملكة. اليوم راح نحضر سوا صينية البطاطا مع الفروش. عنا الفروش هون بالفرن، وعنا هون المقادير: البطاطا والفروش، عنا فلفل أسود وملح وفلفلة حمراء وملعقة ملعقة صلصة طماطم، وعنا كزبرة وكاسة صغيرة زيت نباتي. هلا أنا قمت بتقطيع البطاطس، هلا صارت جاهزة للتتبيل. جهزت التتبيلة كمان. بنبلش بالتتبيل البطاطا أول شي. نصفهم منيح. هلا بنقوم بتتبيل الفروش. نحط الفروش. وعندنا هون الزيت المتبقي من الصلصة بنحطه فوق، نرشه فوق طبق. هيك صارت معنا الصينية جاهزة لتنحط بالفرن. هذا هو الشكل النهائي لطبقنا لهذا اليوم، وإن شاء الله ألف صحة وهنا. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسوا تعملوا إعجاب واشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. مع السلامة.